بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب المشرقين ورب المغربين. سبحان الله. فبأي آلاء ربكما سبحان الله. سبحان الله. ما شاء الله. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. ما شاء الله. ما شاء الله. ما شاء الله. رب المشرقين ورب المغربين. فبأي آلاء ربكما تكذبان. سبحان الله. سبحان الله. يا ما شاء الله. مرج البحرين يلتقيان بينهما فبأي آلاء ربكما تكذبان. يا بابا. يا بابا. ما شاء الله. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها. يا بابا. ما شاء الله. ما شاء الله. बहुत खूब. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها
سبحان الله. والسماء